الو جميعا، بدي احكيكم اليوم عن موضوع الالرجيز والحساسيات. كل الناس يلي عندهم الرجيز يبلشوا يحضروا حالهم. الطقس فجأة تغير، كان مسقع وناشف اليوم صار مشوب، في هيوميديتي، والنبات والشجر قادر يهل ويعطينا بولين، وهالبولين بيسبب لنا الرجيز. المسج بدي خليكم تعرفوه هو انه مش بس لازم نتجنب الالرجيز بالادويه، ولكن في امور فينا نعملها لنتجنب الكريزه من اولها. بنتفادى المطارح اللي فيها كتير دخان، بنتفادى المطارح اللي فيها غبره، ونجرب بالايام اللي فيها هواء ما نروح على المطارح اللي فيها شجر ونبات كتير. واخيرا بدي اذكركم الماسك اللي كنا عم نستعمله لكورونا ما ضروري نروح على الكي ان 95 والان 95. السيرجيكال ماسك بالايام يلي فيها غبره بيساعدنا كتير بالالرجي. Stay safe guys.